مرحبا بكم في قناة مرت بدرو للطبخ والحلويات. اليوم جبت لكم وصفة رائعة خاصة بفصل الشتاء، وهي وصفة للسعال أو الكحة لاتو. ومن أجل هذه الوصفة نسحق مكونات بسيطة متوفرة في كل مطبخ. أول حاجة هي زيت عباد الشمس، زيت المائدة كما يسميها البعض، لويل دو تورنسول اللي نطيبوا بها كل يوم. وثاني مكون هو السكر الناعم أو السكر الرطب، لو سكر غلاس، اللي يكون بطبيعة الحال مغربل لتسهيل عملية الذوبان مع الزيت. طريقة التحضير بدون إطالة: ناخذ 3 ملاعق من زيت عباد الشمس، نضيف إليها 2 ملعقتين مملوءتين من السكر الناعم كما راكم تشوفوا، ونبدأ في عملية الخلط ومزج المكونين تدريجيا. كما راكم تلاحظوا السكر يذوب بشكل سهل ورائع، وذلك بفضل غربلة السكر الناعم قبل الاستعمال. نتحصل على خليط ناعم ومتجانس بهذا الشكل، ونتركه يرتاح على الأقل لمدة 10 دقائق لتدخل المكونات فيما بعدها. بطبيعة الحال هذه الوصفة خاصة بالكبار والصغار. بالنسبة للصغار ابتداء من عمر 2 عام تقوم بتقديم ملعقة قهوة، ملعقة صغيرة مملوءة. أما بالنسبة للكبار ملعقة كبيرة، ملعقة أكل أو ملعقة عشاء كبيرة، وذلك على الريق بعد وجبة الغداء، بعد وجبة العشاء. وإن استمرت الكحة في الليل كذلك يمكن تقديم هذه الوصفة. بالشفاء العاجل لجميع مرضانا. إلى أمل الملتقى بكم مع وصفة جديدة. لا تنسوا الاشتراك إذا أعجبكم الفيديو، ووضع لايك لتتوصلوا بجديد القناة. سلام.